بسرعة شوية. كمل كمل يا عمرو. هاي يا عمرو. يلا ايه هالي ده ايه؟ هات جول بقى، ركز في الجول بسرعة. يلا جول، شوف هات جول بقى. كان بيحاور علينا كابتن حسن. صايع ده يا عمرو، خليه يعملها اهو. عمر مش ممكن والله العظيم. ايه الحلاوه دي؟ ايه رايك؟ ايه الحلاوه دي؟ هو بصراحه كابتن شيكا مرني عليها كتير يعني. اه مش كده. انا ما بشوفش حاجه للظروف، انا مرنته عليها. وبكده عمر وشيكا للفاينل.